السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شخباركم؟ نسيتوني؟ وياكم يوسف شاكر، قناة جديدة على اليوتيوب. نزل الجزء الاول مال دجاج الكويتي. الجزء الاول اتوقع يمكن ما طالع ايدي من هذا طالع، اعذروني. فهيجي إيه. الجزء الاول مال الدجاج الكويتي شباب صورناه، قلنا لكم الجزء الثاني نرتب الغرفة ونجهزها. والجزء الثالث شباب، توقع اللي يتوقع انطي جائزة تاهو. استغفر الله. المهم شباب، اللي يتوقع بالجزء الثالث شنو راح نتوقع؟ شنو نجيب بالمحمية؟ شو تتوقع؟ بط، وز، دجاج؟ انتو تتوقعوا شباب. هسه الجزء الاول شو اسمه شباب، نزلته لكم، نشرته، شوفوه. لا تشوفون هذا، شوفوا الجزء الاول، شوفوه، خلوا لايكات، علقوا. الجزء الثاني هذا راح نرتب الغرفة باكملها. تابع الفيديو وياي. فاي شباب، فهاي الغرفة اسمها قدامكم شوية بيها ما بطل عندك مو بيبسي شباب، ترى هاي مال الزفت. عندنا اشياء كلش بسيطة شباب. عندنا هاي يعني غرفة ما شاء الله تبارك الرحمن ما بيها شي. وهنا شباب نخليها مثل سياج شباب، منا شباب منا، ونخليها سياج مرتب. يعني شلون هو كل انسان يبدي بحظيرة مربع صغيرة ويوسع. المهم شباب، خليكم وياي ننظفها، نشيل هاي، يعني شوفوا شو اسمه، اشياء كلش بسيطة. المهم شباب، نشيل هذني ونرجع لكم، خليكم ويا الفيديو لا ترحون. فاي شباب، صارتكم بهالنظافة الحلوة، يحتاج لها بس كنس، فما فاي شباب يحتاج لها كنس، فانا ما اكنسه، يعني تعرفون الدجاج يحب التراب، يحب التراب. فاحنا لكم بلكونة مثل ضوء مفتوح على الشارع. هاي ما شاء الله الغرفة كبيرة بعد كبرة ما شاء الله. يعني نقول يوسف مقصر ويا الحيوانات. تابعوا يا شباب، راح نخلي بلوكات هيك منا واحد منا اثنين، ونخلي التبن. على شنو؟ على شنو يا يوسف؟ لانه اكو شي راح نجيبه ان شاء الله بالجزء الثالث. تابع الفيديو، تابع الاول وتابع الثاني والثالث. صدمة صدمة، كل المتابعين راح يتبعوا، صدمة مو طبيعية. فراح نخلي بلوكات واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، نقسمهن هنا، نخلي الشغلات ونرتبها على حسب الأصول. وتابعوا الجزء الثالث، خليكم مع المقطع. فأي شباب، شوفوا ايش خلينا: واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة. هذني شوف هاي واحد عندك هنا شغلة راح تجي هنا، وهنا الثانية، هاي عفوا بلوك، هسه خلي واحدة كاملة، هنا الثانية وهنا الثالثة. شلون شباب؟ باختصار راح تقولون هاي الغرفة ايش كبرها وش قدها، خلي بس هذني. ها شباب، وعندكم هاي نفس ما تشوفون، عندكم هاي التبن. شوف شباب، هاي التبن، تبن من اي واحد ابو الطيرة، راح تخليونه هنا، راح اخليه هنا واحد، اثنين، ثلاثة. راح امليه ملي من هذا الاتجاه، تشوفون من هذا، شوفوا من هذا راح امليه ملي من هذا الشيش. عندكم تقولوا له تبن، وانتوا راح تشوفون الصدمة. شوفوا راح تشوفون الصدمة، والله راح تشوفون الصدمة. لما راح تشوفون الصدمة يا شباب، راح تقول يوسف انت جاي شو تسوي؟ شو تسوي؟ شنو بلوكات؟ شنو تبين؟ شباب، هاي كلش بسيط من الجزء الثاني. تابعوا الجزء الثالث، راح يصير عندكم صدمة. تابعوا الجزء الثالث وانتوا تعرفون. كان وياكم يوسف من قناة يوسف شاكر. خلوا لايك واشتراك و subscribe. نلتقيكم في فيديو الجزء الثالث، وان شاء الله اسوي لكم يعني مو بس حظيرة حيوانات، مثل نسوي لكم اماكن ترفيهية، تحديات ان شاء الله. صبرونا صبرونا، قناة جديدة، وان شاء الله تنال اعجابكم. خلي لايك واشتراك. وياكم كان يوسف.